السلام عليكم، بسم الله ما شاء الله، دخلت بضاعة جماعة الخير، ربي بقي ستر. قلنا بضاعة، ربي بقي ستر. بسم الله ما شاء الله جماعة الخير، قلنا l'affaire تاع اليوم، l'affaire قلنا جماعة الخير، كيما راكم تشوفوا خيرات ربي، بسم الله ما شاء الله. دخلت l'affaire و l'affaire الكبارة، اكثر affaire زدنا درناها لكم، وفرنا لكم l'affaire. بسم الله ما شاء الله، زيد فوق من هذا هنا في تبسة وفرنا لكم l'affaire جماعة الخير، ربي يبقي ستر. بسم الله ما شاء الله، كيما راكم تشوفوا السلعة كيما يقولوا فيها فرشك وحليب ويا مصلي على الحبيب. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، ربي يبقي ستر. بسم الله ما شاء الله، كيما راكم تشوفوا جماعة الخير، رانا نهبطوا لكم في البضاعة وما نحبكش تجي وحدك. اللي ما يعرفش نحبه يجيب الززار ويجيب الموال، واكد لي على السوام، يجيب لي السوام. بسم الله ما شاء الله، قلنا جماعة الخير الناس كامل تعيد بإذن السميع العليم وتعيد باش ربي يبارك، زوز رجاله يفرعوا فيهم. بسم الله ما شاء الله، كيما راكم تشوفوا قلنا لازم تجيب والميزان يا جماعة الخير، نبيعوا الميزان. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، ربي بقي ستر، ربي بقي ستر. بسم الله ما شاء الله الخير، كيما راكم تشوفوا خيرات ربي. قلنا باذن السميع العليم الناس كاملة تعيد، وكي نقولوا الناس كاملة تعيد، تعيد باش بالسعر، بالسعر جماعة الخير. العيد هذا قلنا من بازار الخير الناس تعيد وتعيد، نعم تعيد ب l'affaire. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، ربي يبقي ستر. L'affaire في السعر، السعر، السعر جماعة الخير. نحب ال live يطلع به الناس كامل تعيد، واللي عنده يعيد واللي ما عندوش يعيد، والخير كيما راكم تشوفوا خيرات ربي. بسم الله ما شاء الله، مازال الخير يا جماعة. قلنا الهضرة قليلة، الهضرة سعر، الهضرة قليلة يا جماعة، الهضرة قليلة. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، الهضرة جماعة الخير قليلة. الهضرة قلنا ما تجيش، ما يعرفش جماعة الخير يجيب معاه الموال ويأكد لي على السوام ويأكد لي على الميزان. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، قلنا بإذن السميع العليم الناس كاملة تعيد وتعيدوا على خير من بازار الخيال، باش بالسعر، بالسعر، بالسعر جماعة. جبنا قلنا سلعة فرشك، فرشك اللي تعرف الفرشك والحليب ويا مصلي على الحبيب. بسم الله ما شاء الله، سلعة تهدر جماعة، سلعة كيما راكم تشوفوا تهدر، تهدر. بسم الله ما شاء الله، ربي يبقي يستر، ربي يبقي يستر. بسم الله ما شاء الله، راهم ينزلوا في الخير اذن السميع العليم الناس كاملة تعيد وتعيد على خير. و les j'aime وال partage يا جماعة للناس اللي ما عندهاش، الناس اللي ما راهيش لاحقة، ربي يبقي عليكم الستر. بارطاجوا لهم، خلي الناس كاملة تعيد وتعيد باذن السميع العليم بالسعر، بالسعر، بس باش تعرفوا بازار الخيال يحكي على السعر. كي يحكي على السعر يحكي على السعر. كي حطيت live قلت باش نجيبوا الخروف ونجيبوا الكبش العيد، الناس كامل كانت حاطه احتمال 1%. الموقع مسجد فاطمة الزهراء، مسجد فاطمة الزهراء جماعة الخير، قريب للناس كامل. وفرنا لكم حتى البلاصة باش الناس ما تتعبناش، باش ما تروحش تخرج لنا لبرا. وفر لكم بازار الخيال، même التعبه والشقوه يشقاها بازار الخيال لمن؟ للشعب الزين، نعم للشعب الزين. بسم الله ما شاء الله، كما راكم تشوفوا الخير، السعر، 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 السعر المغري، والسعر المغري فاش؟ في الجديد. كما راكم تشوفوا خيرات ربي، بسم الله ما شاء الله، ربي يبقي ستر. جماعة الخير قلنا ما نحبكش تجي وحدك، ما تعرفش جيب معاك السوام وجيب معاك الززار كيف كيف. سلعة، سلعة تهضر على روحها جماعة، سلعة تحكي على روحها. والسعر ديما أكدوا لي غير على السعر، السعر بإذن السميع العليم. الدور 58 ولاية، نقولها ونعاودها باه الزوال يعيد، نقولها ونعاودها، الدور 58 ولاية ما تلقاش السعر، السعر ثم السعر ثم السعر. جماعة الخير انا غير نهبطوا بركة في البضاعة. قلنا الموقع جماعة. مسجد فاطمة الزهراء، حي طريق بكاريا. يعني درنا لكم حتى الكورسة باش من بازار الخيال من ال centre-ville لاها ب 10 000، 10,000 ماشي 15 000. وبازار الخيال يخمم باذن السميع العليم على الجميع، وباذن السميع العليم الناس كاملة تعيد وتعيد بخير وعلى خير. كيما راكم تشوفوا، حاجة تحكي على روح، حاجة تحكي على روح. بسم الله ما شاء الله، كيما راكم تشوفوا خيرات ربي يا جماعه، خيرات ربي. ها باذن الله الناس كاملة تعيد وتعيد باش بالسلعه. كي نقول fraîche نحكي على السلعه. كيما راكم تشوفوا، بسم الله ما شاء الله، حليب حليب، بسم الله ما شاء الله. اللي يعرف نوري له الحليب. هاو الحليب، هاو الحليب، ها هاو الحليب يا جماعه. ها بسم الله ما شاء الله، هاي السلعة بسم الله ما شاء الله بالفر، ها. سلعة بالفر، ها. بسم الله ما شاء الله، ها الخروف يا جماعه. انا قلنا الخروف راهو باطل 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 باذن السميع العليم لمن للشعب الزين. جماعة الخير، جماعة الخير، رانا راح نديروهم غير للشعب، مش راح نعاودوا بهم باه ديروا حسابكم برك. راهو يتباع بالفرد، بالزوز، بالثلاثه، المهم ما يتباعش جملة جماعه، خاطر مدايرينها هذه المناوره للشعب. بسم الله ما شاء الله، بسم الله، بسم الله ما شاء الله، ربي يبقي يستر. بسم الله ما شاء الله، هاي السلعة جماعة على اليدين مربي يا جماعه، على اليدين. بسم الله ما شاء الله، ها. هاي السلعة تاع الدرمون يا جماعة، مربي على اليدين يا جماعة. بسم الله ما شاء الله، وكثر خيركم ومرحبا بكم. قلنا نعاود لكم الموقع، حذا مسجد فاطمة الزهراء. نوروكم المسجد، هاو المسجد هذا، مسجد فاطمة الزهراء. وهاو الموقع، هاو الموقع. بسم الله ما شاء الله، وكثر خيركم وبارطاجوها يا جماعه، خلي الناس كاملة تعيد. نعم، الناس كاملة تعيد وتعيدوا على خير وما يكون غير الخير. وباذن السميع العليم ما دامنا رانا في الجزائر راهو كاين غير الخير، كاين غير الخير، غير الخير. بسم الله ما شاء الله، وشكرا للجميع.